لك يقبرني الجمال، ولك يقبرني هالمنظر. اي دخيله دخيله شكله انا، اي دخيله. يلا كج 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 وحده، okay؟ يلا ما حدش هلا، ما في. مين في حدا، في حدا. بعدهم بعدهم في صوت حرطوق. هيئتهم فلوا فلوا. اعطيني كجي، يلا اعطيني كجي على السريع قبل ما يجي حدا. هلا هلا بيجوا، بتعجب بعد شوي بصير كلهم على الحمامات. مين بيستحي بيستحي. ما بدي. هي هي. نعم. اطلع لبرا. نعم. اطلع لبرا. شو في؟ اطلع لبرا هلا، احنا ما نروح خبر مدير محل. اطلع لبرا يا جبان. افتح الباب، افتح الباب. لحظة، ما تعال هون. انا بالحمام. طيب. بالحمام؟ إيه؟ والله إيه؟ لانه طرشه انا ما عم بسمع. شو في؟ يا عيب الشوم عليك، وليه ما عندك بيت تروح عليه؟ هيك بحمام مطعم يعني؟ طيب بس شو هالقلة الاخلاق هاي؟ تفه عليك. تبقى تاني مرة خدها على بيتك. اطلعي لي، اطلعي، اطلعي يا جباني يا بلا اخلاق. لا. اهلك ما عرفوا يربوك. okay؟ لا لا. عم نظبط ال طع عمرك انت وياه، قرفتوني حياتي. شو هيك؟ بعدنا مش ما خلصنا. قدم. منيحة. أنا بحس ما بتعد ولا بتنتبه على الوراق شو عم بينزل، ما بحس لعبه عم بشبق. انت لا مش عم شبق. معلش معلش خي، مش عم بشبق، بس مثل هيدي الضربة هلا بتنزل هيك هلا ما بفهم أنا. تفضلك بقى. هات هات يا خيي هات. ماشي بس برافو شريف، عيوني يا كبير. هدي يا خيي هدي. يا الله خيي شو بك؟ عم تعد مع خيي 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 ما بدي. خيي ليه معصب انت هيك؟ روق شوي، ما بدها هالقد ولك يا انت معي او ضدي؟ انت شريكي ولا ضدي؟ بدي افهم بس. معك. طب معي بس عم تلعب ضدي. لا هيداك الدق خسرتني وهلا بده يخسرني فيه، انا ما بدي العب، انا بطلت يا خيي. ما بدها هالقد ولو نعيم، شو اشبك انت كمان؟ مستقصدني. عم تتسلوا، قاعدين عم تتسلوا. منك شريكي يا خيي، ما بيعرف يلعب وعم بشبع على الفاضي. طب ما بدها ما بدي العب، ما بقى بدي العب انا خلص. يا خيي خلص انت معصب شكلك. خلص قوم اقعد محلي، انا بلعب، انا بلعب يا خيي. ولو شو اشبكم؟ لعبة رايقة عم نتسلى، شو قوم قوم. كلها لعبة ورق. طيب بعرف بس مش عم شو عم تلعبوا على كأس العالم؟ طيب لكن شو الواحد بيلعب؟ مش عم بركز. جايين تريحوا أعصابكم، تتسلوا دق ورق. تفضل هلا شوف شوف. خلص يا خيي، فات فات. بدي اياها معه. ما بدها هالقد ولو واحد. آخر مرة بلعب معك أنا شراكة. ها يا خيي طب كلها لعبة ورق، ليه معصب؟ ما فهمت. بسيطة بسيطة يا خيي، خلص بدقنا بدقنا. هلا okay. فات ليك هلا. هلا okay. بلش عن جديد. خلص كفي عن جديد، هات لقلك. شو جايين؟ عم نلعب على كيلو ذهب. واحد قاعد بهالطقس الحلو بيقطع له ساعتين ثلاثة. ما انا عم بقول له هيك. بسيطة، شو منا مشكلة. له ساعة بيعصب. خلص العب على ريحتك، شو هالقصة؟ انا ازبط، مش طايق الجو كله. كلها خسارة. ليك الرواق، تعلم من الرواق. طيب الرواق، لعب لعبه منيح انت. ما بدها هالقد انت كمان كثير حد. ايه طيب okay. لعب مين؟ معقول؟ لعبي انا. لعب يا خيي، هاي ها حطها. حط لعب. هيك. تفضل. قايمين تعصبوا تعصيب، شو انت ما معك سبيتة تعليق؟ خذ. شفت؟ شو ليه عم تلعب هيك انت بسونه؟ ليه خلق العب؟ لك ليه عم تلعب؟ هلا لا بعرف. شو بيك ما قلنا لك ما تلعب هاللعبة كلها؟ لعبها ولا؟ لما علمت لك سبيتة. يا زلمة انت العب سبيتي العب. بس ما بدها العبها، ما بيعرف ما بدها هالقد تعصيب يا عباس. لما علمت لك سبيتي بعدني اعلم لك سبيتي هلا. ليه معصب؟ ليه بلا مخ؟ ليه معصب؟ ليه اعطيتك سبيتي؟ عيد سبيتي يا ابن الله. عم نتسلى. لرح عم نتسلى، ما بدها تعصيب. ما بيعرف يلعب. العب على هالقصة. بدك تسلية منا عن جد هي. اتركني، شو بتعرف يا اخي؟ عم بقلبك عمي. عم شو بلا مخ ولا؟ ليه انت كان بدك بالاخر نرجع نقول لك تسلية، نرجع نذكر فيها.